السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم؟ اموركم؟ اهلا بكم بحلقة جديدة من برنامج يوم سيلفي انا وياك. شنو هذا؟ طه؟ لا. هذا وين طه؟ انت اخو طه؟ وين طه؟ شو والله؟ انا طه. هذا طه. صورة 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 سيلفي سيلفي. صورة. شنو هذا؟ يا خل فهم العالم والله، خل فهم العالم. هذا طه طبعا. والله جد خبر. هذا طه وهذا طه، عندي اثنين طه. الله. بس شباب خل افهمكم شغله، اليوم الحلقة خل اخلص. اليوم الحلقة اسمها خباثه time. اليوم راح نخبث على العالم ونسوي بيهم سوالف. مقلب ان شاء الله ما حد مسويه. تابعونا وخلونا نروح نشوفهم. يلا يلا. تفضل حبيبي. ها؟ تفضل. هو؟ هذا هو هو هذا هو هذا. تفضل حبيبي. انت؟ طبعا. هو؟ هو. هو؟ هو. هو؟ هو؟ هو بابا. هو هو. انت؟ لا هو. هو؟ زين ما تستحي هو. كبرك تصير بعد. كذي كذي. تفضل حبيبي. تفضل حبيبي ولك عين وتحكي. صار شنو عندك؟ هو هو شنو؟ لا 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 لا. زين مقلب. ضايعين شيء؟ ها؟ ضايعين شيء؟ لا ما ضيع شيء. لا ضايعين شيء. نضيع. ها شباب خمك شيء. هو هذا. هو؟ هو. هذا يا قياس. هذا قميصك يا قياس. ما اعرف. هذاك يا قياس. 42. هذا جهاز مو لك. جهازك هذا؟ لا مو له. من يقول؟ هو هو. هو؟ مصطفى قاعد بصفة. بيتكم بيتكم ملك لو ايجار؟ لا مو عندكم ملك؟ باسم من؟ باسم امك؟ متاكد؟ لا ما جواب نهائي؟ انا اقول عايش انا اليوم ما اروح منه. لا عايش عند انا اليوم ما اروح منه. من يقول انت بيتكم ملك؟ عايش عند خالتك. خمك؟ لا ماكو شيء. خذ ايدك. انت عندك ضعف بالنظر؟ لا ما عندي. صدق؟ لعد ليش هيك؟ شو وقت اخر مرة زين؟ قبل اسبوع. قبل اسبوع؟ متاكد قبل اسبوع؟ شو اسمه زينك؟ منو زينك؟ حلاق احمد لو حسين؟ كاظم عبد الله. عبد الله؟ وين بيتهم؟ كافي. وين بيتهم؟ طلع. ارد اسال على بيتهم، ارد اروح زين يمي، قالوا وين مزين؟ انت شو؟ هو انت هذا قلت ما تريد زين؟ هو هذا. هو هذا؟ هو هذا. لعد ليش هيك؟ اقول لك شغله؟ تشوف الكاميرا اللي ورا الشجرة؟ ايش؟ هذيك مقلب. شلونك؟ شلونك؟ وعليكم السلام. شلونك؟ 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 سلام. شلونك؟ شو اسمك؟ سلام. وعليكم. شلونك حبيبي؟ شلونك؟ شلونك؟ شلونك حبيبي؟ شلونك؟ الحمد لله تمام. اخوي. اخوي الغالي. اخوي الغالي. شلونك؟ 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 اخوي. شلونك؟ الحمد لله تمام. انت منو؟ انت منو؟ شلونك؟ الحمد لله ليش تمام. قاعد يمي؟ انت منو؟ انت منو؟ انا ابو رزاق. ابو رزاق؟ هذا بالشعله؟ لا بالتاجي. الله. شلونك؟ صوت رجال هو؟ تمام. بالزعفرانية. صدق؟ والله. زعفرانية ولا الثانية؟ لا الثانية. هذا ابو شو بدله مو كان ايفون؟ لا 6. لا لا. بالعافية. حلو. قدامك. شلونك؟ قدام قبل. الحمد لله تمام. شلونك؟ مرحبا. اخر مرة شو زين شعرك؟ قبل 4 اسابيع. زين. والعزاوي. والعزاوي. عندك هاي زهراء؟ لا منتزه الشعلة. كانوا له حيوان. حيوط. شلونك؟ شو انت ما قلت تتفضل. بس هو تفضل. بس اصير عصبي. اخوي هو بس انت عصبي انا معصب. اخوي اخوي اقول لك شغله. قول شغلة. يلا اخوي وين الصور؟ صور؟ الصور العائلية، شو ما دزيت لي انا؟ صور العائلية. يا وهسه خابرتني. اخوي دز الصور العائلية دا اقول لك. صحيح. شو؟ لا والله تعال. صورة عالية، مو فاتحين جوات، وصلنا 3000 سنة فاتحين جوات. هاي بالصور هسه لازم تدزها. الصور العائليه، تعال تعال احكي وياك، تعال احكي وياك. الصور العائلية وين؟ حبيبي لازم تدز الصور العائلية هسه، تدز، تعال. انا اللي عندك الصورة هسه. انت ما تستحي ولا تخجل. صورة عائلية اخوي، صورة عائلية، ايدي راحت. يعني ما بنطق لك، نطق. الصور العائلية. الله. خبر والله العظيم، خبر خلنا صور انا والله. حبيبي واحد اخوي، طق له صورة، طق له صورة، طق له صورة. اقعد اقعد. اقعد اخوي، اقعد اقعد اقعد، طق له صورة، طق له صورة. اقعد حبيبي. صورة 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 صورة، شرفك. مو عيب عليك. راجع راجع. ليش الكاميرا؟ صور. السلام عليكم. سلام حبيبي. اخوي صار لي يوم ما متغدي. في قلبي. ولا متعشي، بس اريد اتعشى، بس اريد اتعشى، رحمة لوالديك. اخذك على الشيك لو أنت لا لا، انا اريد اروح اتعشى والله. تريد تروح يم واحد تعشى انت؟ اي يعني منا لفات اي شيء، يعني انا جاي هنا لين شو تسوي حال هذا. اي حبيبي، خادم انا. ها؟ خادم. والله والديك. إيه، لا تغرك المنظر، بس احنا فقره والله والديك. ما تستحي؟ ها؟ ما تستحي تباع البنات الناس؟ انا ابو على بنات الناس؟ ايه انت بنات ناس باعي. لا، مو ابو على بنات الناس. تروح يلا. شنو لسه توائم انتو جايين علي؟ روح ليك، عيب عليك، عيب عليك. لا لا لا، لا تسوي الحركات. لا تأيدي. روح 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 روح، ابوتك والله. ما كسركم. تستحي انت، ما تستحي. بس اخوي، بس اخوي، مرة خشتك. شلونك اخوي؟ شلونك؟ قلبي شلونك؟ ايش في هذا؟ والله ما ادري شنو السالفة؟ شباب طبعا الى هنا انتهت الحلقه، ان شاء الله يا رب عجبتكم، اذا عجبتكم سووا لها like، واذا ما عجبتكم سووا لها dislike، واذا تريدون تشوفون كل فيديوهاتي بس اكتبوا باليوتيوب يوميات واحد عراقي. الله، هذول اثنين طه. اوعدكم بالحلقات الجاية راح اطلعهم اثنيناتهم. طه، بس ترى وياك طه. انا مو طه، انا طه بابا، انا طه. ايش فيك؟ ولا هذا اخوك طه؟ طه صورة يا معود، انا خلصوني يا معود، انا طه صورة، انا مو طه، انا طه علاوي. يلا يلا قوموا منا، يلا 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 قوموا منا، يلا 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 منا، يلا يلا اخوي، يلا يلا. اذا عجبتكم الحلقة سووا لها like. يلا bye bye. السلام عليكم شباب، اسمي نصير، عندي قناة على اليوتيوب انزل بيها فلوجات وفيديوهات تحشيشية. حاليا فلوجاتي من داخل النمسا، وان شاء الله عن قريب راح تكون فيديوهاتي من جميع انحاء اوروبا. هدفي الرسم البسمة على وجوهكم. كل ما عليك ان انت بس تدوس اشتراك، راح تلقى الرابط القناة مالتي بال description معلومات هذا الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.